علاش تونس ديما التالي؟ كنت راكش في امان الله مع اصحابي امس في الليل في واحدة من القهاوي. يا اخي فما زوز رجال نسمع فيهم ورايا قاعدين يتحدثوا على اوضاع اقتصادية نتاع البلاد وعلى تونس بصفة عامة، كيما علاش احنا العالم فارغ وعلاش ديما حابسين. يعود الفشل هذا الى عدة اسباب، منها عدم تقبل الراي المخالف واسمه العقول الفاسدة والخامجة حشاكم، وعبادة الناس المشاهير واللي عندهم دور، النفاق والكفر والسبان وغيرهم برشا زادة. كما الفيديو هذا اللي جابوا فيه رقاصة تكذب في إمام وتقنع فيه للرقص حلال، جاب مليون مشاهدة، واللي راه برشا فيديوهات تستاهل ال views هذي، كيما الفيديو هذا اللي يفسر لك كيفاش تنجح في تبدل حياتك. ورغم اللي العباد معظمهم يتفرجوا على حاجات تافهة إلا إنهم يشتموها ويروجوا لها، وهي كفر أصلا تافه. مثلا كما ال comment هذا تافه وفيديو خايب، ويكتبوا لك حتى فيديو كما إنسان يوصل يسب الخالق في سبيل إنه يمجد المخلوق، كما واحد يوصل يكفر ربي ولا يسبك على أجل الإنسان ولا streamer معين، ولا يوصل يسرق ويوصل حتى يقتل عباد، هذا كله في على جال الفلوس. نقول لك.